حلم عمري، نظفي الورا زين وخلي اهم شي يلحسلك اياه، اهم شي يلحسلك اياه، وكون انت عندك رغبة إله. لا ما يأذي، اهم شي انت عندك رغبة إله. جيب الفازلين، خلي يفوت اصبعه اول مرة يوسع لك اياه، وراها حطي مسكارة، وراها حطي مسكارة، خلي يفوتها بطيزك يوسعه. من يخلص خلي يقوم يفوت بس راسيته. جربي انتو حبيبش كلش حلوة تصير. خلي يفوت بس راسيته وقولي له اوقف. لينا علي حبيبتي قلبي، ماشي وانت بخير عمري. من يفوت بس راسيته قولي له اوقف. انت شنو بهالحالة لحد تشدين اعصابك؟ رخي اعصابك وخلي يفوته شوية شوية، لا بسرعة، شوي، اهم شي شوية شوية. حبيبتي صرت شيوخي في قلبك. من يفوته شوية شوية خلي يفوته للنص وقولي له، هم قولي له اوقف، استرخي استرخي، وبعدين خلي يفوته كله. كيف حب اعرف واحدة دمرت من هالشي، صدقي دمر ابد ما حبيبتي زوزة والله باعي، اني من زمان يعني هواية صار لي استعمل الورق. جربي هاي الطريقة وشوفيها، يصير وجع، هو صح وجع يصير بس بالبداية، بس من يدخله بالبداية، بس بعدين يصير يخبط. زين بنات بنات بنات، منو مجربة الورق قبل الزواج، فترة الخطوبة؟ طريقتك تخبل. بعد ما اني طريقة هاي اني استعملها فيصير احساس كلش حلو. رنا قاسم قلبي قرد خاص حياتي. زين اذا الرجل كلشي ما يسوي راسا يركب ويجيب، لان لا حتى بوس، اذا الرجال ما يسوي شي فهذا راح تتأذين ووجع بدون، حتى بدون شهوة، بس وجع تحصلين. كم مرة اسوي له مساج بعدين يصير عادي تتحملين. اي حلم عمري باعي، مو هو من رح يجي يلحسلش ولح يجي يوسعلش بصبعه، لح يجي يجيب له المسكارة وايدك حياتي. لا جربيها، لح يجي يسوي لك بالمسكارة ولح يفوته شوية شوية ابد ما تحسين. شبه اني ما عندي اي رغبة، مع اني متزوجة عن حب، ما تعرفين شي زي ده عندي. شاهد حبيبتي، مو قلت لك استعملي مدلاكة بوحدك.